السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي في هذا الفيديو الجديد حول تصحيح الفرض المحروس الثالث، السنة الأولى إعدادي، مسلك دولي، علوم الفيزياء والكيمياء، بس صافي. إذا غادي نصحو الفرض المحروس الخاص بالسنة الأولى إعدادي، علوم الفيزياء والكيمياء. صحيح. إذا نبداو على بركة الله بخصوص التمرين الأول. ليكزيرسيس 1، تيستي فوز انفورماسيون، يعني غادي نختبروا المعلومات ديالنا، المعارف ديالنا انطلاقا في التمرين رقم واحد. إذا دونك نبداو التمرين الأول. دونك لا كيسيون 1، كومبليتي لو تكست بار لي مون سويفو. غادي نعمروا هاد لو تكست ابتداء من او انطلاقا من الكلمات التالية. عندنا لا شالور، عندنا الكلمة الثانية augmente، الكلمة الثالثة لا solidification، الكلمة الرابعة change، الخامسة لا fusion، الكلمة اللي موراها ne change pas، séparation، homogène، une solution، des solutions et le solitaire et solvant. Donc, on commence par la première phrase. Quand un cœur reçoit de la فرغ الأول la chaleur، يعني الحرارة أو السخونة، sa température elle augmente، درجة الحرارة ترتفع. L'heure de l'eau, son volume. Donc, l'heure de la solidification de l'eau، صافي، يعني خلال عملية التجمد ديال الماء. سون فوليم شانج، يعني الفوليم ديالو كيتغير، يعني الحجم ديالو يتغير. لور دو لا فيزيون دو لا غلاس، سا ماس نو شانج با، يعني مثلا عندنا واحد لا غلاس وقع له انصهار ديال الثلج، لا ماس ديالو يعني الكتلة ديالو لا تتغير. La distillation, يعني عملية التقطير. La distillation est une technique de séparation des constituants d'un mélange homogène. يخص الخليط متجانس. homogène يعني متجانس. Maintenant, la dernière phrase est un mélange homogène obtenu par d'une espèce chimique dans un. Donc, une solution, اسمع. Une solution est un mélange homogène obtenu par des solutions d'une espèce chimique solitaire dans un solvant. Dans un solvant. Donc voici les réponses devant vous. Donc maintenant, on passe à la deuxième question. Répondez par vrai ou faux aux affirmations suivantes. L'eau et l'huile sont deux liquides miscibles. Non, c'est faux. Ce n'est pas miscible. يعني بحال اللي متجانسين. La température d'un corps augmente s'il reçoit de la chaleur. C'est vrai. صافي، هذه صحيحة. Le volume d'un cœur se conserve au cours de la fusion et de la consolidation. يعني le volume، احنا قلنا قبيلة le volume elle change mais la masse ne change pas. Donc c'est faux. 3. Complète le schéma par les mots qui conviennent. عندنا دي بارتيكيل او بيان دي موليكيل. عندنا هاد اللي من عندنا لو سوليد كيكون الجزيئات كتكون متجمعة، كيكون سي لو سوليد. صافي، سي ليطان دان سوليد. اي ابخي كيولي واحد الجزيئات متباعدة قليلا، وهذيك العملية كنسميوها لا فيزيون. دونك لا فيزيون السوليد الليكيد كنسميوها لا فيزيون، يعني الانصهار. ومن الليكيد الغاز كنسميوها لا فابوريزاسيون. وعندنا من الغاز الليكيد كنسميوها ليكيداسيون او بيان ليكيفاكسيون. ومن الليكيد السوليد كنسميوها سوليديفيكاسيون. سوليديفيكاسيون. وقلنا من الليكيد الغاز الفابوريزاسيون او بيان لي فابوريزاسيون. صافي، يعني عمليات التبخر. صافي.
اذا عندنا الانصهار وعندنا التبخر وعندنا التكاثف وعندنا السوليديفيكاسيون يعني التجمد. دونك ننتقلوا مباشرة بالنسبة ليكزيرسيس نيميرو 2. ابليكي ذو زانفورماسيون، يعني دابا غادي نستعملوا اطبقوا معارفي او معلوماتي. دونك اون كونسيدير لو شيما سي كونتر، عندنا لو شيما اللي على اليمين صافي. دوني نو لون دو لاباراي، شنو سميت داك لاباراي اللي كيقيس لنا درجة الحرارة؟ كنسميه لو تيرمومتر. سي لو تيرموم يعني المحرار. السؤال الثاني كي لي لينيتي انترناسيونال دو لا تمبيراتور؟ سي لو دوغري سيلسيوس او بيان لو دوغري كيلفين صافي. دونك عندنا la troisième question: déterminer la valeur de la température indiquée par cet appareil. يعني غادي نحدو القيم ديال لا تمبيراتور اللي مبينه في لو ترمومتر 1 وفي لو ترمومتر 2. دونك راه باينه بالنسبه لو ترمومتر 1 راه باينه هي 38.6. دونك عندنا 38 وعندنا 39. من 38 ل 39 شحال كاينه من تدريجه؟ كاينين 10 ديال التدريجات: واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود، والعشرة هي 39. دونك عندنا 38 وغادية بشوية، غادية 38.1 38.2 38.5 حتى ل 39. دونك لو نومبر دو ديف 1 بور لو ترمومتر 1 غادي نحسبوها، نديرو 38 ناقص 38 39 ناقص 38 مقسوم على 10، حيت عندنا 10 ديال التدريجة. دونك كل تدريجة كتساوي هي 0.1 دوغري سيلسيوس باغ ديفيزيون. بالنسبة لدو عندنا من 10 حتى ل20، دونك عندنا شحال من تدريجة؟ 1 2 3 10. دونك كل تدريجة كتساوي 1. غنديرو نفس القضية، نديرو 20 ناقص 10 مقسومة على 10 كتساوي 10 على 10 تساوي هي 1 دوغري سيلسيوس باغ ديف، يعني درجة سعرية بالنسبة لكل تدريجة. والقيمة ديالها هي ديال المحرار الثاني هو 16 دوغري سيلسيوس. بالنسبة لا طومبيراتير، بالنسبة للدوغري 39 ناقص نديرو 4، يعني بقاو لنا 4 خاويين. 4 مضروبة في 0.4 تساوي هي 38.6. وبالنسبة ل 38 زائد 6 في 0.1 هي 38.6 دوغري سيلسيوس. اصلا راهم باينين غير من المحرار الاول والمحرار الثاني، هذاك 38.6 والاخر 16 دوغري سيلسيوس. دونك بالنسبه لا كيسيون 3 لا كيسيون 4: اون شوف ان ليكيد، يعني كنسخنوا واحد المحلول. كومون فاري لا تمبيراتور دي ليكيد بوندون لا شوفاج؟ اوغمونت او ديميني؟ لا تمبيراتور غادي اوغمونطا صافي، غادي ترتفع درجة الحرارة. Justifie la réponse car le liquide reçoit de la chaleur، يعني عندك الليكيد كيستقبل واحد السخونة. B on ajoute de l'eau froide à ce liquide، يعني داك الليكيد اللي سخنا غادي نزيدو له الماء بارد. Comment varie la température après cette opération؟ augmente ou bien diminue؟ la température elle va diminuer. داك la température إلا زدنا الماء بارد داك درجة الحرارة ديال المحلول غادي تنخفض. Justifier la réponse car le liquide perdre ou bien perdre de la chaleur، يعني كيفقد الدرجة أو كيفقد السخونة، يعني كيولي لا طومبيراتير كتديميني. صافي، نتمنى هادشي واضح. راه ما تنساش الله يجازيك بخير تبارطاجي هاد الفيديو هذا وتوضع لي لايك باش يوصل لأكبر شريحة ممكنة بالنسبة للتلميذات والتلاميذ. ما تنساش تبارطاجي يا صديقي، هذا ليس امر وانما اختيار بالنسبه ليك. ما تنساش تبارطاج، واللي ما فهمتيش شي حاجه دير كومونتير. ندوزو مباشره l'exercice 3 et la dernière sur 4 points. Dans les travaux pratiques des sciences physiques, votre professeur a te demandé de séparer les constituants de l'eau minérale. On utilise le montage représenté ci-dessus. يعني خلال
الدروس التطبيقية بالنسبة للفيزياء، أستاذك طلب منك بأنك تفصل ما بين المكونات ديال الماء المعدني. عندنا لو مونتاج أدروات، عندنا 1 2 3 4 5 et jusqu'à 6. On va donner à chaque numéro le nom que le correspondant à partir des mots suivants. Donc on a les d'ici là, entrée d'eau froid, sortie d'eau tiède, réfrigérant, عندنا chauffe-ballon وعندنا eau salée. Donc le numéro 1 شنو هذاك؟ c'est le chauffe-ballon هذاك كنسميها le chauffe-ballon. رقم جوج c'est l'eau salée. رقم جوج هو l'eau salée الماء المالح. 3 عندنا sortie d'eau tiède. sortie de l'eau tiède في السهم رقم 3. في السهم رقم 4 سي لو ريفريجيرون. صافي السهم 4 هذاك هو المبرد او المجمد الريفريجيرون. وعندنا رقم 5 سي لونتري. رقم 5 باينه لونتري. وعندنا لا صورتين عندنا لونتري دو فخوا. لونتري دو فخوا. و 6 عندنا سي لو ديستيل هذه كنسميها ديستيلا. داكشي اللي حصلنا عليه في الاخير كنسميو لو ديستيلا. صايي قالك دوني لو نون دو سي تكنيك. سي لا ديستيلاسيون هي عمليه التقطير. هي ماشي راه باينه سي لا ديستيلاسيون يعني عمليه التكنيك كنسميوها التقطير. لو برودوي recueilli à la fin de l'opération est-il homogène؟ واش هذاك الجسم اللي حصلنا عليه هذاك لو برودوي داك الناتج اللي حصلنا عليه في الاخير واش متجانس ام غير متجانس؟ دائما في التقطير ملي كنحصلوا على داك لو برودوي تيكون دائما متجانس. صافي اذا الى اللقاء. وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو. الى اللقاء في فيديو مقبل.